كتب كلمات هذه الشيلة عبد الرحمن الذهب أبو سارة على الشاعر السعودي عبد الخالق سليم الجهني. أداء عبد الرحمن علي. إخراج أبو فيصل الحميقاني. 730 267 822. رحمن يا رحمن يا كاشف الغم، تفرج ضيقه على كل مهموم. رحمن يا رحمن يا كاشف الغم، تفرج ضيقه على كل مهموم. علمتنا يا ربي ما ليس نعلم، استغفرك يا الله يا حي قيوم. يقول ابو ساره رصاصي مقلم، خارق وحارق وشيطاني وملغوم. مدامي والجهني على الحرب صمم، بيجي راتب الذهب رد محسوم. افك باب الشعر لو كان طلسم، وحلله لو كان مليون طلسوم. انا وهاجوسي من الصغر توأم، ابن ذهب مثله في الشعر معدوم. رحماني يا رحماني يا كاشف الغم، تفرج الضيقة على كل مهموم. علمتنا يا ربي ما ليس نعلم، استغفرك يا الله يا حي قيوم. احنا اليمن تاريخنا اعظم واقدم، خلك عن اهل الهرج والمرج مفطوم. ربي ذكرنا في الكتاب المعظم، معبد سبأ للآن شاهد ومرسوم. ويشهد الركن اليماني لن يفهم، إن أمم تاريخنا يسبق الروم. رحماني يا رحماني يا كاشف الغم، تفرج الضيقة على كل مهموم. علمتنا يا ربي ما ليس نعلم، استغفرك يا الله يا حي قيوم. تاريخنا من قبل عيسى ابن مريم، نعرف حدود الله ونحج ونصوم. من يوم كنتوا تسكنوا في المخيم، ما عندك الا التمر في الطين مرزوم. وانت تقول الفكر عندي مسمم، انا على ما قلت بالرد ملزوم. رحماني يا رحماني يا كاشف الغم، تفرج الضيقة على كل مهموم. علمتنا يا ربي ما ليس نعلم، استغفرك يا الله يا حي قيوم. ما انت وكيل اهل الامارات يا عم، ولا تليد اخوك انت فقدكم. اخاف ابن الناس تغرق في اليم، انت ضعيف الله ما تقدر تقوم. انا الذهب وصاره اللي تعلم، في علم دكتوراه وفي الشعر دبلوم. استغفر الله كاني اخطيت بندم، وانت على ما قلت لا شك ماثوم. وانت.